بقلبي. انور. شلونك؟ يعني تعوفين حسام اللي هو اغاتك، تجين على هذا؟ وهذا ذوقك؟ شلونك؟ والله الحمد لله. انوار، هذاك ابو حسام شو عنده جاي هنا؟ اكيد جاي عليك. وهو شلون عرف اني موجودة هنا؟ اكيد واحد من اصدقائنا قايل له اليوم انت وصلتي. ايش قد نذل، عبالاني سهلة مثل صديقاته. شنو رايك نسوي خطه ونقلب السحر على الساحر؟ شوف هذا المغرور الشايف نفسه بتشوفه ويتصور اني ما اعرفه، وانا اعرفه من زمان واعرف سوالفه كلها. مشي خل نروح له، خل اشوف اوادمه شنو. لا صدق. حسام شلونك؟ لا، مستحيل. رحاب انور، هاي جابكم هنا؟ انت جابك جاي وحدك لو منتظر احد؟ لا بس. ايه بس منتظر رحاب مو؟ احكي لا تغلس. وليش انتظر؟ ايش مدري ان هي جاية اصلا. لا عاد منتظر منو؟ ليش مهتمة تريدين تعرفين منتظر منو؟ غيرانه؟ على شنو تغار؟ منو انت حتى تغار منك اصلا؟ وشوك تسالني لي؟ خو اسالها هي. زين اذا ما منتظرني منتظر منو؟ هاي اجتي هاي الحلوة بدها تدفع بالجنط، اكيد تنتظرني صار لها هواي. ورخصتكم. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. نورتي، نورتي العراق. تفضل، محتاج شيء؟ اكيد محتاجه تاكسي مو؟ والله دا اشوف هنا، شفت التكاسي دا اخذ واحد. انا تاكسي، هاي سيارتي هنا أنا طابقه، هاي السوداء. لا، شوفيها. لحظة، لحظة. تعال، هاي لحظة، سيارتي. لا قصدي التاكسي، هاي مالتي موجودة، تعال. هي هاي التاكسي مالتك؟ اي. غريبة. ليش غريبة؟ لو لا تشوفيها صفرة حتى تقولي انه هاي تاكسي. يعني انت تشتغل بسيارة مثل هاي تاكسي؟ ما ادري. لا عادي، بس انه خطي مطار وهيجي، فاشتغلوا بيجي السيارة حتى الزبون يكون مرتاح. تفضلي. لا لا شكرا، انا راح اصعد ورا. لا مو البيبان ورا center lock مالتها واقف فما ينفتحن. تفضل ساعدني قدام. استغفر الله. انت يا شو اسمك؟ عافية لا تنسى ولا جنطة. ها؟ ولا جنطة من الجنط تنساها.